لا كان لا ميامي لا والو، نريحوا لهنايا والله غير رحمه ربي، اقسم بالله غير رحمه ربي. راني شغل هذيك العجاز الشيوخ هذيك سه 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 سه. Parce que خاوتي صدقوني غير الجزائر مسؤولية تاعنا، ما كانش كيفاش. يا فاميليا. انا اروح اروح. خاوتي اقسم بالله غير نتمنى لكم كاع نتمنى لكم ان شاء الله تكونوا واصلين. Buenos días señor, ¿cómo está؟ والله غير الحمد لله. شوفوا شحال شابه الطوموبيل هذه، يحبوا يهبلونا هذو الطوموبيلات الشابين تاعهم. رانا لحقنا le dernier épisode، الحلقة الاخرانية تاع كوبا. اليوم رانا في واحد la ville اسمها ماتانزاس. هذه ماتانزاس ville ما كانش كاع في حسابنا، كنا في la dernière fois في ترينيداد واحد قالنا تاخذوا راي روحوا ضربوا لها دارا شابه la ville ماشي بزاف touristique. كي جينا la ville هذه découvrينا بلي السيد ما غلطش، صح بزاف شابه، ال charme تاعها وحدها. دخلنا بين les ruelles هادو كدايا وين كاين الاحياء الشعبية، البرارك تاعهم كدا، استخلوينا بالبزاف. Malheureusement ما filmيتش بزاف parce que خليت كاميرا في الدار، quelques actions هكذايا صغار برك. بصح وشنو اللي يجي لكوبا يجوز على la ville هذه ما يندمش، خلوا لها عطوا لها حقها يومين يومين تستخلواو فيها. ودوكا وين انا رايحين؟ انا نستناو في الطاكسي جماعي اللي هي كتقاسمنا طاكسي في 7، تسقى منا 5 كل واحد من ماتانزاس. كي نلحقوا الفراديرو واش نديروا؟ نروحوا للبحر. فراديرو خليناه la dernière باش نروحوا reposerيو، نريحوا لتما هكذايا. في la fin تاع la vidéo نحكيو شوية على l'aventure هذه كاع من ال début حتى la fin ونقصروا شوية. دوكا نركبوا في الطاكسي ونتلاقاو لتما. ايا واو انا لحقنا l'équipe، لحقنا الفراديرو. صا problème فراديرو c'est que كي العادة ما réservيناش، وهنا c'est une ville touristique بالبزاف، تما شغل الديور la plupart اللي رحنا لهم كاع محكومين، ورانا دوكا مزربعين، رانا نلعبوا شغل دقداقيس، كل واحد راح يطبطب ويسقسي est-ce que فيها بلايص ما فيهاش دايا. هما راهم يتمشاو لهيكا وانا راني نتمشى وحدي هكا ونسقسي كي المهبول. حبيبي متهلاو فينا. Normalement راهو لقاو الدار حبابي، كنا متقاسمين فينا المصحاب يلقاو الدار. حبيبي 30 الله يربحهم les négociateurs les Algériens يحمروا الوجه، يحمروا 30 لل chambre. قولوا والله قسما بالله لا فيها. هاكم تسمعوا خاوتي، لا فيها. قال لك لا فيها parce que علاش عندنا كوزينه. الله يربح شريكي والله. هذه هي ال chambre، هذه شوف ال room tour تاع يوتيوب بوطي. هاي ال chambre زوج فراشات، تلفزيون، فرفاره، climatiseur، تربح الجودي. هيا واو انا لحقنا خاوتي، لحقنا. Imaginez برك وين رانا زعما هكذا، وين رانا كي تشوفوا فوق راسي هكذا، وين رانا عمر؟ دهليش دهليش صافي. تمدمورت بالامازيغيه. بالامازيغيه عجبك. رانا خاوتي رانا في la cave، ماشي la cave تاع ال bâtiment، mais هذه c'est une grotte. وفي la grotte هذه واش كاين؟ يسموها هذه Cueva Saturno، جاية في بين ماتانزاس وفراديرو. ايوا تلف لي هذيك ماتانزاس. واش فيها كاينيت؟ فيها بلاصة وين نعوموا. هاي لك احنا نعوموا لهنا خاوتي. خاوتي سمعوا الصوص تاع برك ومن بعد استغلوا تشبيكه، هذه تشبيكه ف la cave. واحد زوج ثلاثة. اوه شحال حاله خاوتي، اقسم بالله غنتمنى لكم كاع نتمنى لكم ان شاء الله تجوا بلاصة كيما هذه، parce que نعمه، اقسم بالله غير نعمه. باش تعرفوا برك l'équipe la ville هذه اللي رانا فيها فاراديرو غالية بالبزاف، غالية بالبزاف. هنا beaucoup plus les touristes، بصح حنا تعرفوا les Algériens لازم نلقاو لها الحل. واش درنا؟ الماكلة واش درنا؟ عندنا ال cuistot تاعنا يا عمر حفظه الله، راح ن préparerيو ان شاء الله فيها مقارون بال thon sauce tomate ويرحمها ربي. استغلوا كيفاش ي préparer لنا المعلم يا تنقى الطبسي خاوتي، تنقى الحمد لله يا ربي. والله غير بارك الله فيك الاخ عمر، والله غير الحمد لله نعمه. هذه مليحة، تيكونوميزي شوية دراهم، طيبوا كدا في الدار، خلوي ما تقامش غالية. تما هكذايا ختمنا journée تاع اليوم. واش غنديرو دوكا؟ نصلوا صلاة جماعه، نخرجوا نتمشاو شوية، ومن بعد موراها واش نديرو؟ نروحو نرقدو. هذاك هو عيينا اليوم. وغدوه باذن الله راح نروحو نضربوا دار البحر، parce que البحر تاع فاراديرو قال لك بزاف شباب تاع les Caraïbes، عبالكم باهاماس ميامي غير هنا ماشي بعيدة خاوتي. وان شاء الله غدوه برك تكون سميشه، parce que اليوم راهي الشتي واو كدايا والريح. ان شاء الله غدوه يتسقم الحال، وانا نقول لكم تصبحوا بخير. هيا واو، صباح الخير عليكم، صباح الخير، نهاركم مبروك. شوفوا الله يبارك، انا منورين هالابتسامه مديكوتين قاعد خاوتي. يومين مور هاد المول كي كنا ناكلو يومين شتا الريح ما فهمنا والو، الحال صامت كاع. اليوم ديسيدينا نروحو في catamaran لواحد الجزيرة اسمها كايو بلونكو، والحال ما حبش يصفى. انا نشوفوا بلايك زروق، انا 200 بالفرحه، بعد يروحوا نتقنطوا. ان شاء الله فيها خير، دعينا ربي ان شاء الله يا ربي تصفى. ما على بالناش لعنه موح جات علينا. في امل المرة المقبلة. ليك رانا لحقنا حراقه، قال لك في هذا البابور يعني. احنا نريحوا في الشتاء، نريحوا في الشتاء. السلام عليكم ومرحبا بكم في قاربكم catamaran الذي يلقب بسفاري كايو بلانكو، ونحن الآن متجهين إلى جزيرة كايو بلانكو التي تبعد على مدينة فاراديرو بحوالي ساعة ونصف في البحر. والآن نحن داخل القارب ونأكل ونشرب بالمجان. أما بالنسبة لسعر تذكرة هذه الرحلة فهي 100 كوك، 100 كوك هي 100 دولار، 100 دولار هي 1,800,000. سي محمد بن عمي شحال غالية، jamais في حياتي ما خلصت عفسة تاع les touristes هكذا. بصح وشنو في الخرجة هذه كاين عفايس ملاح والعيانين، من الحوايج العيانين ما عجبونيش هذه تاع زعما نلعبوا مع les dauphins وكذا. حنا خلصنا 30 دولار من 100 دولار هذيك باش نتصوروا معاهم هكذا، وهذوما اللي راكم تشوفوا فيهم يتصوتيو معاهم ويتشبكوا مقربين ليهم، هذو خلصوا 35 دولار زيادة على 100 دولار. انا عندي شخصيا ما تستاهلش، بالك الواحد اللي عنده دراري صغار كدايا مليح يحقق لهم حلمهم كدا. بصح الحاجة اللي ما عجبتنيش c'est que هاد les dauphins ما كانوش في بلاصتهم، كانوا شغل مغلوقين عليهم في cage. وهاد الحاجة شغل تغيظك كي تشوف dauphin هكذاك، شغل normalement بلاصتو في ال large يعوم يبحلق هكذا. بصح حنا شوفوا واش درنا معاهم، جي حنا شوية خير من والو. هيا هيا غطس وين راه؟ وانا يا اروح راني مخلص. انا يا اروح بوس عمو. بهلول يا بهلول في كيفا. You can test one more time. The belly now, ahora en la barriguita. Es el último chance, eh? It's the last chance. اصبر. Belly. كل شوية. ارواح مازال ما شبعناش. سمح لنا دراهمنا وجلحون وجولحون. مور ما كملنا تبحليقه انا مع هادوما les dauphins كيما شفتوا، جزنا شوية بهالل على كل حال، معليش normal تكلخنا، c'est une expérience. ان شاء الله نتوما ما طيحوش ال piège اللي طحنا فيه هنايا. قلعنا direction الجزيرة كايو بلانكو. انا لحقنا دوكا الجزيرة كايو بلانكو، سخانه ça va والله غير دعينا ربي تكون سميشه، الحمد لله كاين سميشه. هاي ليك. Hola. Hola, amigo. Amigo, ¿cómo está? Bien. ¿Y tú? Bien. ¿Tú estás bien? Bien, bien. الحمد لله. او سميشه، كي تكون سميشه ربي ورحمته وزيدوا هكذا. ها وليك sable blanc تاع la mer Caraïbes، وهاوليك البابور اللي كنا فيه، حنا الاخرانيين toujours. ها الاخرانيين. ما على باليش اذا حنا ما عندنا الزهر ولا كايو بلونكو ما عندهاش بحر شباب. بصح وشنو كيما راكم تشوفوا البحر تاع كايو بلونكو ماشي حاجة كبيرة، ماشي صافي، ماشي كيما كنت نستناها هنايا. بصح كي ندخلوا الفراديرو نوريكم البحر تاع الصح كيفاش داير، هذيك الزروقيه الشابة الله الله. بصح الحاجة اللي عجبتني في الخرجه هذه تاع كايو بلونكو ماشي خسارة عليها هذيك كي حطينا 100 دولار، هاد العفسة خاوتي اي با les Algériens كاع خاوتي. فاش هذيك البلاصة هذه c'est que شغل بوفي، كلوا واش تحبوا، ادوا واش تحبوا، غير الحوت غير الحوت. déjà كي قلنا له بلي الجزائريين غير جا شافنا قالنا ما تخافوش، ما كاش ال porc ما كاش الحلوف لهنايا. شوفوا برك. هذا هي شحال واحد quatrième plat. Quatrième plat. شوفوا بقايا. بقايا والله ما عيب. Les Algériens لا غالب على كرشهم يخلوا عرشهم يا جدك. شوفوا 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 شوفوا، غلطوا قالوا لنا بيفي يا جدكم، غلطوا برك وقالوا لنا بيفي. هذا الاناناس، هذا موح الشبعه الحمد لله، عمر الشبعه الحمد لله، تقول عنده شهر ما كلاش. وهذه الديشيات. روحوا نزيدو ندو الفاكهة ونقلعوا. هكذا البيفي خاوتي، عندكم الروز، عندكم البايلا، عندكم les fruits من هنايا، ال flan، العفايس كاع تاع الدنيا هكذايا، ليك الخضرة هكذايا، شلايد. اول حاجة في شباب، والله حاجة في شباب، تستاهل الخرجه هذه، والله غير تستاهل. مع الاول شغل كنا ن hésiter وقلنا بالك ما تستاهلش، finalement والله غير تستاهل. صحتنا شباب، الاناناس مع البحر، رحمة ربي. I'm yours. With you. I'm yours. With you. هاي ليك دارنا اللي انا كارينها، هذه هي دارنا، هادو هما les casas particulares. Dernier jour l'équipe، قريب تخلص حكاية تاع كوبا هذه، dernier jour تاعنا في كوبا. راني نوجد في الدوزان لهنا تاعي، sac à dos الكبير نحط فيه كاع الدوزان الحوايج، و sac à dos صغير فيه كاميرا وصوالح هذوك. هذيك المصغر لا راهو عايش ياه، نوض نوض ليك عمر طايح الله غير الكيبه، هاك العنف الجزائري صباح ربي غير بالعنف. شفتوا شحال خلوي الجنان تاعنا، قاعد خلوي كدايا غوستو. بلاصة هذه شحال كريناها؟ كريناها 30 la journée، 30 تقاسموها 10 10 10 ودور. هاوليك الدوزان، دوك اللي كاين الدوزان هبطوا ديك البحر، البحر direct. الدنيا هذه جميع حاجة مليحة ولا هي لا عندها la fin تاعها. حنا في الحاجة المليحه تاع كوبا هذه على الحق la fin تاعها خاوتي. رانا في le dernier jour لهنايا. شوفوا سمي شيخه شابه، شوفوا الله يبارك ما شاء الله. والبحر شوفوا شحال راهو شباب. حتى البارح باش calma، حتى كي كنا رايحين باش بدا يت calma. جوزنا vacances اقسم بالله غير ولا اروع. فاش الحاجة المليحه كاع c'est que كنا منقاطعين على الانترنت، ما كاش انترنت، ما connecté في 15 يوم هادوما. connecté ت غير باش نعيط للدار نقول لهم بلي راني الحمد لله و c'est bon، ما درت ni story والو. 15 يوم disparaît جمال كان هنا وراه. صاو شنو الانسان كي يكون عنده داك esprit aventure و surtout يتكل على ربي، على بالو باللي ربي ما يخيبوش، وين يمشي يتفتحوا له البيبان. حنا هكاك كنا نمشوا على ربي، تلاقينا بعباد، عرفنا عباد la Nouvelle-Zélande، من كندا، surtout كندا معمره تاع كندا لهنا، des Français، des جد الجناس كاع يا بن عمي اللي جا نقصروا معاه نضحكوا نورو. Surtout كاين حاجة حبيت نهضر عليها، على شغل les Algériens كي voyagent. انا بالنسبة ليا les Algériens كي voyagent رانا كاع سفراء تاع الجزائر، on est tous des ambassadeurs تاع الجزائر. تما soit نديرو كلش باش نبينو l'image شابه تاع les Algériens بالصفة تاعنا حنايا، بالمعامله تاعنا، كيفاش نهضروا مع الناس، soit تيري وصفق كيما جات هذيك هي، وما على بالناش كيفاش يشوفونا الناس، يقولوا les Algériens موسخين ولا فايحين ولا عرايا ولا الله يسهل. شغل هذه اذا حبينا هكا ننساو à vie دخلنا tourisme للجزائر. حنا رانا نسيو كيفاش شغل كي نقصروا مع العباد نقول لهم est-ce que تعجبكم الجزائر، est-ce que تعرفوها، est-ce que ما تعرفوهاش. généralement يقول لك ما نعرفوهاش، ومن بعد نبداو نوري لهم les vidéos. انا داي معايا في التليفون les vidéos تاع الجزائر اللي يهضر خباط، هاي الجزائر هاي الجزائر هاي الجزائر هاي الجزائر، حتى وين عباد قال لك كيفاش هذه الجزائر كاع ما باناش بلي شابه هكذا. parce que خاوتي صدقوني غير الجزائر مسؤولية تاعنا، ما كانش كيفاش حبينا ال tourisme حنا اللي نجيبو ال tourisme، ما نتكلوا على حتى واحد. كي نروحوا للخارج par exemple المعاملة تاعنا، الصفة تاعنا، كيفاش نهضروا مع الناس، كيفاش نقصروا، كي نحكيو على بلادنا حنا. والله انا نكذب عليكم، anglais قيس زيت قيس الفريد، بصح تسرحتها غير كي نحكي على الجزائر، اقسم بالله غير سرحتها غير كي نحكي على الجزائر. خلاص وليت الجزائر نعرفها ب l'anglais، نحكيها غير ب l'anglais. ونتكل عليكم في هذا ال point هذايا. كي تفواياجيو الجزائر جزائر ماشي جزائر معناتها شغل تروح تجيب علم تجرو تاع الجزائر، لا لا. كي تقصروا مع الناس ولا احكيو لهم، وري لهم تصاور، télécharger تصاور من جوجل وري لهم، parce que ما يعرفوهاش كاع. حنا لازم نعرفوهم بها يا جدكم. شوفوا البحر هذا الخشبة، هذا البحر تاع les Caraïbes باش تعرفوا برك. ميامي راهي لهيها، هاي هنا ميامي هنا برك، ماهيش بعيدة بزاف. شوفوا شحال صافي، الله يبارك ما شاء الله. شوفوا شوفوا. والحاجة الاخرانية اللي حبيت نختم بها هضرتها لكم في دخلت على فيديو اللي هي ماسيرفي. normalement هذا هو le dernier voyage تاعي مع ماسيرفي. الحق la fin تاع ال contrat، جوزنا عام غير les aventures، غير les expériences جدد. انا تعلمت من هذوك les expériences، وانتم normalement تعلمتوا كاع من les expériences معايا، بارطاجينا des moments شابين الحمد لله. l'expérience تاعي مع ماسيرفي والله غير كانت الحمد لله، ما الله يبارك ما شاء الله. équipe اللي خدمت معاهم كاع professionnels ما شاء الله، من اللي يخدم في la réception وطلع حتى ال PDG، الله يبارك كاع ما شاء الله. ان شاء الله على كل حال ما كناش تقال عليكم، زعما دوكا يبلع الجامع، ما كناش تقال، sûr ما كنتش ثقيل، normalement خفيف، باقي هضرت بزاف mais normalement كنت خفيف ان شاء الله. ومازال ان شاء الله d'autres aventures، ماشي هاد الخطرة مع ماسيرفي، راح يكونوا ان شاء الله واحد اخرين باذن الله، وراح نمتعوكم ونخلويوكم وكونوا في الموعد. ودوكا واش ندير؟ نستخلوها شوية مع البحر، حط كاميرا، حط سربيته، ونروح نعوم وتمتعوا معايا شوية في البحر هكذا. خاوتي دمتم في رعاية الله وحفظه، وتهلاو في رواحتكم، وما تنساوش تابونيو ال compte تاعي. ما حبيتوش تابونيو، ما حبيتش تابوني الله لا ابونيت، حبيت تخرج اخرج، غلق الباب موراك، راني نقصر عاود ولي. اسمعوا ما نعوم دوك انايا يا واو. اقسم بالله غير رحمة ربي راني شغل هذيك العجاز الشيوخ هذيك سه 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 سه. اسخلوا واسخلوا، هاو يسي يضربنا بتصاور شابين بالضوم. ها متعوكم شي في انستغرام انت وين، الله يبارك. شي بعيدة بزاف ميامي والله عارف شي بعيدة، لا برك لا قبالة تروح قبالة طيحوا فيها. انا الحق الله فدوكا تاع الصح خاوتي، متعناكم شوية شوية عوبه شوية بحليقه هكذايا. انا نقول لكم كالعادة اتهلاو في روحتكم ويا ويا.